4 اولاد وطفله، يعني الوليدي الكبير راهو قريب l'âge ديالك اوبيرا، يعني راهو قريب l'âge تاعك، راهو راجل. دي وحده. هدرت على ناديه qui veut dire راك حاب تنشنش ولا حاب تجيب كاش خبابر ولا انا y a pas de problème. عندك وليد عمهم دي باش نسهل لك ال CV ديالي، وليد عمهم بالك تقدر تلحق له facilement، parce que راه جاب لي ربي واني على بالي بلي راهو راك من les fans ديالو. جليل بالارمو، جليل بالارمو اللي هو وليد عم ولادي، ولاد العم مع ولادي. Qui veut dire ولا راك حاب تجيب CV ديالي باش تكلاشي ناديه الشاويه، هادي ديرها، هادي وحده باش نسهل لك الامور. الحاجة الثانية اللي قلت لي على راجلك، هي عندها راجل، داك الراجل على ما تراكي وتهدرها. انا راجلي راهو في القبر، انا راجلي راهو في القبر، الله يرحمه ويوسع عليه. هذه ما نقدرش كيما يقول لك ندخل فيها حاجة رب العالمين. ناديه خدامه، انا عمري ما حوست على les vues، قريبه 4 سنين في السوشيال ميديا، 4 سنين في السوشيال ميديا، والحمد لله اللي ربي عطاني هاد كيما يقول لك هاد l'occasion اللي شفت الغرور، شفت الغرور، ربي ورالي بعيني الغرور تاع كي تكون في live من 1000 للفوق. نادية موالفة ب100 200، شربوا قهوة، يشوفوني نعصر القهاوي، نغسل بيت المات، الناس تعرفني، هذه هي خدمتي. نخرج نروح نجيبها حلايلية. أنا السوشيال ميديا ما نخرجش منها، ما نخرجش منها، نخلص بدراعي هكذا. شفت الغرور، شفت الغرور وقلت الحمد لله يا رب العالمين. وبيرا انت كي تشعل ال live ديالك لازم تستنى حتى يلحقوا 1000، 1000 un K باش تخرج تهدر، وعندك الميكرو، وعندك الميكرو، وعندك ال casque، وعندك تاويل انا كي لحق 1000 خفت وليت نسبح، قلت يا ربي، هبطت ال live. الحق 1600 1700 هبطت ال live. إبا مالا راجع روحك وشي لي درتو وال clash لي درتو ما قستهاش، ما قستهاش كامل. تحياتي ليك من هذا المنبر اللي à chaque fois تشد تقول يا يما، انا نقول الله يرحمك يا ميمتي. هكذا. السلام عليكم.